السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم لانديبوندونس اي لانكومباتيبيليتي ما بين جوج ديال لي زيفينمون اللي جينيرالمون كنلقاوهم ا اي بي. تيقول لك مونطري كو ا اي بي سون انديبوندون ولا انكومباتيبل ولا بروفي كو اكسيتيرا. المهم نعرفوا حنا بعدا شنو هو المعنى ديال ان جوج ديال لي زيفينمون سون انديبوندون وشنو هو المعنى ديال دو زيفينمون انكومباتيبل. دونك ا اي بي سون دو زيفينمون انديبوندون الا كانت عندك بي ديال ا انتر بي كتساوي بي ديال ا فوا بي ديال بي. دونك انت ملي غادي يقول لك في السؤال ولا في التمرين ديالك مونطري كو ولا قول لي واش هاد لي زيفينمون ا اي بي سون انديبوندون، شنو غتمشي دير؟ غنمشي نحسب لا بروبابيليتي ديال ا، نمشي نحسب لا بروبابيليتي ديال بي، ونمشي نحسب فوالا ديال لو بروميير كوتي والدوزيام كوتي شنو غادي نمشي نحسب فيه لا بروبابيليتي ديال ا انتر بي. وغادي ديك الساعه غادي ندير كومباريزون. الا لقيت باللي هاد الجوج كيتساويو كاين ليغاليتي ما بيناتهم غادي نقول باللي سي فري لي دو زيفينمون سون انديبوندون. فوالا هذه هي لانديبوندونس. دابا ندوزو لانكومباتيبيليتي. فوقاش يقولوا ولا فوقاش نقولوا بلي ا اي بي سون انكومباتيبل؟ فاش يكون عندي لا بروبابيليتي ديال ليفينمون ا انتر بي كيساوي زيرو. الا لقيت بلي هاد لا بروبابيليتي كتساوي زيرو غادي نقول بلي ا اي بي سون انكومباتيبل. ايزي. هادشي كامل اللي قلنا غادي نابليكوه فواحد التمرين. دون ان جو دو كارت اون تيرو هازار اون كارت سوا ا ولا ليفينمون ا هو لا كارت تيري ايت ان روا سوا بي ولا ليفينمون بي لا كارت تيري ايت ان كور. اسكو ا اي بي سون انديبوندون؟ هادشي كنت شرح لكم من قبل، دوزو الكوريكسيون. دونك خاصني نعرف واش هاد لي دو زيفينمون ا اي بي سون انديبوندون ولا لا. بمعنى اخر ولا ليكسبليكاسيون ديال هاد الهضره هادي ولا ديال لا كيسيون اللي مطروحه في التمرين، واش بي ديال ا انتر بي كتساوي بي ديال ا فوا بي ديال بي. المراحل باش نعرف هادي واش كتساوي هادي ساهل. غنمشي نحسب بي ديال ا، غنمشي نحسب بي ديال بي، غادي نضرب بي ديال ا فوا بي ديال بي، وغادي نمشي نحسب بي ديال ا انتر بي. الا لقيتهم كيتساوي يعني راه لي دو زيفينمون ا اي بي سون انديبوندون، سينون راه ماشي انديبوندون. وإلا ما كانوش انديبوندون هادشي ما كيعنيش بلي راهم انكومباتيبل. دونك هما المراحل اللي درتهم لكم هنا. نمشي نحسب بي ديال ا، نمشي نحسب بي ديال بي، غادي نمشي نحسب الضرب ديال بي ديال ا فوا بي ديال بي، واخر حاجه غادي نمشي نحسبها هي بي ديال ا انتر بي. دونك نبدا بي ديال ا ورجع ليفينمون ا اللي كيقول لي لا كارت ايت ان روا. غادي نمشي نقول في راسي انا شحال كاين من روا في ان باكي ديال لي كارت. كاين لو روا ديالي، المهم ما نعرفش نرسم هادشي مزيان، كاين الكارو، كاين كور، كاين تريفل وكاين البيك، يعني كاينين 4. دونك عندي 4 من بين شحال ديال لي كارت اللي كاينين في ان باكي ديال لي كارت 52. الا ما فهمتوش مزيان هاد لي سامبول الارقام اللي كاينين في لي كارت وشحال لو نومبر ديالهم اكسيتيرا، غتلقاو واحد لا فيديو لتحت ديجا قلت لكم على لي كارت بصفه عامه اون جينيرال شرحت فيها كلشي. من مورا غادي ندوز ليفينمون بي. ليفينمون بي شنو تيقول لي؟ لا كارت ايت ان كور. شحال كاينه من كور في ان باكي ديال لي كارت؟ كاينين 13. كاين لاس دو كور، 2 دو كور، 3 اكسيتيرا، كاينين 13 في المجموع ديالهم. كاينين 13 52 على 52 اللي هو لو نومبر جينيرال ولا لو نومبر جلوبال ديال لي كارت اللي كاينين في ان باكي. يعني شنو بقى لي ندير دابا؟ غادي نحسب ولا المرحله الثالثه نضرب بي ديال ا فوا بي ديال بي. 4 في 13 على 52 في 52، 4 في 13 هي 52 52 غتبقى هي 1 على 52. المهم هذه راه غير دي كالكول، ضربوا 4 على 52 فوا 13 على 52 غتلقاو هي 1 على 52. دابا غادي نمشي، دابا سالينا لا فاز الاولانيه اللي هي هذه. دابا غادي نمشي نحسب هذا بي ديال ا انتر بي. الى عقلتو في الفيديو اللي قبل من هذا راه شرحت لكم الانترسيكسيون وشرحت لكم لونيون داك اللعيبات كاملين. الانترسيكسيون راه هي اي وهي فوا. دونك نمشي نشوف انا لي زيفينمون اللي عندي. لا كارت ايت ان روا اي، ها هي. علاش اي؟ حيت عندنا بيناتهم الانترسيكسيون. لا كارت اي روا اي كور. شحال كاينه عندي من كارت روا اي كور اون ميم طون في ان باكي ديال لي كارت؟ كاينه غير وحده، هي 1 على 52. فوالا دابا سالينا. دابا المرحله الاخرى اللي بقات ليا هي نقارن ما بين الريزولطا اللي خرج ليا هنا والريزولطا اللي خرج ليا هنا. دونك كاينه 1 على 52 و 1 على 52. هذه لقيتها باللي فغي، باللي بصح هذه كتساوي هذه. دونك تنقول باللي ا اي بي سون دو زيفينمون انديبوندون. فوالا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. في الاخر ما تنساوش تابوناو في لاشين، ديروا جيم لهذا الفيديو الا عجبتكم استفدتوا فيها، بارطاجيوه مع صحابكم ان شاء الله.